الو، السلام عليكم. السلام عليكم استاذ. مرحبا استاذه. معك ناديه الشهبه. مرحبا اختي الشهبه. استاذ، راه عندي واحد المشكلة خطيرة وعويصه، ولات كطير عليا النعاس لدرجة انني وليت كنشرب الفانيد على ودها. بغيتك تلقى لي شي حل استاذ، الله يعطيك الستر. مرحبا، لهلا شربك الفانيد. تخيل معايا استاذ، اللي جاي يخطب فيا ما كتعجبنيش فيه الكنيه. واه ديك المرة جاني سحيته، تبعو زعيته، تبعو النمر، وهاد الشهر هذا جاني الضبع. واش ترضى لي انا ناديه الشهبه تولي سميتي مدام الضبع؟ وفراسك لاله بان الضبع حتى هو شهب، يعني ما كاينش واحد الفرق كبير بيناتكم. قولي لي، شنو الاسم العائلي نتاعك؟ ناديه زعطوط. زعطوط؟ اه استاذ. وشوف دابا هاد المصيبة هادي ما تتحشم ما والو، قالت لك انا سميتي زعطوط وبغات تسميها شنو بغيتي؟ بن شعرون. والله الا قلت الحياة هادي بالله. في إطار المسلسلات التركية وتزايد عدد في إطار المسلسلات التركية وتزايد عدد الطلاق في الدول العربية قررت. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. نعم سيدي. خويا، عندي واحد المشكل الله يحفظك. قل لي. عندي واحد المشكل بسيط، مراتي كتبغي مهند. تكون كتبغي بحال خوها، ماشي شي بغو زعما فيه شي حاجة خايبة، عادي. ولكن اخويا حيدت تصويرتي من ال portable ودارت التصويره ديالو. هكاك، وما تقلقش، حتى انا مراتي راه حيدت التصاور ديالي من الدار وعلقات مهند، ماشي عيب. ولكن المشكل دابا راه خرجت من الدار هي ومشات عنده لتركيا تشوفو، قالت لك بغات تشوفو، توحشاتو قالت لك. هكاك، وما تخافش، بحال كتوانس مع مراتي تما. الو الو، مريض هذا تي غير مهند، مهند غير منو شي واحد وزوين وهكذا، ما يغيروش منو الناس، هذا غير منو شي عيب.